لا شيء مؤكد سوى الموت. يأمل معظمنا في أن يعيش حياة طويلة وصحية وسعيدة قبل الاستسلام لما لا مفر منه. تحدث الأمراض والحوادث الرهيبة كل يوم، وهناك بعض الطرق غير التقليدية المروعة قتل فيها إناس حقيقيون. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 10 طرق غير تقليدية مروعة أدت لوفاة الناس. 10. الموت بالنقر. في قصة مزعجة أخرى عن إناس أخطأوا من قبل حيواناتهم. عثر على مزارع اسمه فرانس جوموت ميتا في مزرعته. كانت الشرطة حريصة على اكتشاف السبب وراء تشويه الواضح ووفاته. خلال التحقيق وجدوا أنه لا يوجد علف دجاج في أي مكان في المزرعة، فيبدو أن دجاجات ال200 لم تأكل جيدا، ولإرادة الحياة لهم ومن أجل البقاء فقد نزلوا على فرانس جوموت ونقروا عينيه وقلبه، وكل ذلك باسم البقاء، وكان عددهم أقل بكثير. 9. مسابقة الموت بالراديو. شاركت جينيفر ستيرنج في برنامج في محطة إذاعية محلية، وكانت عاقدة العزم على الفوز بالمسابقة لأجل أطفالها. وعلى الرغم من أنه كان ينبغي أن يكون حدثا مضحكا وخفيفا، إلا أنه انتهى بكارثة لسبب غير مفهوم. كان الهدف هو معرفة من يمكنه شرب أكبر قدر من الماء دون الذهاب إلى الحمام، وكان سوف يأخذ المنتصر إلى المنزل نظام ألعاب وي. يبدو الأمر بسيط بما فيه الكفاية، أليس كذلك؟ بعد المسابقة اتصلت جينيفر بمكتبها وهي تبكي لتخبرهم أنها لن تعود إلى العمل وستعود إلى المنزل بصداع رهيب. وبعد ساعات اكتشفت والدتها جينيفر ميتة في منزلها، وقد وجد الطبيب الشرعي أن وفاتها كانت على الأرجح بسبب تسمم الماء أو نقص صوديوم الدم الذي يتم تحديده بانخفاض مستوى الصوديوم في الجسم عن المعدل الطبيعي، مما يتسبب في تضخم الدماغ ودفعه ضد الجمجمة، وسيكون هذا مؤلما بشدة بسبب الغثيان والقيء والضعف، وفي الحالات الأكثر شدة يؤدي إلى نوبات وغيبوبة وحتى الموت. 8. الموت بالغليان. انطلق ديفيد إلين كروان وصديقه رونالد ريتليف للاستمتاع بيوم جميل من الطبيعة في منتزه يولوستون الوطني. بعد ركن سياراتهم لإلقاء نظرة سريعة على أحد الينابيع، قرر كلب ريتليف الانضمام إليهم وهرب من السيارة. لسبب غير مفهوم في حماسته، شرع الكلب في الغوص في الينبوع الذي كانوا يشاهدونه، وتم تحديد درجة حرارة الماء لاحقا لتكون 94 درجة مئوية. سرعان ما بدأ الكلب المسكين في الصراخ عندما بدأ الألم، متجاهلا توسلات الزائرين الآخرين بالبقاء بعيدا عن الينابيع الساخنة. تصرف كروان دون تفكير وغطس رأسا على عقب لإنقاذ الكلب، وكان قادرا على الإمساك بالكلب وبذل قصارى جهده لإنقاذه. لكن في النهاية اضطر كروان إلى إطلاق سراح الحيوان ومحاولة إخراج نفسه من الينبوع. قام صديقه ريتليف بسحبه من الينبوع، بينما أصيب بحروق من الدرجة الثانية في أسفل قدميه من خلال القيام بذلك. زائر آخر ساعد كروان على الرصيف، وقد أصيب بحروق شديدة في جميع أنحاء جسده لدرجة أنه أصيب بالعمى وكان معظم جلده ينزف. حاول زائر آخر حسن النية تهدئته بخلع حذائه، لكنه اضطر إلى التوقف عندما نزع جلده به. تم نقل كروان إلى العيادة وحضره أخصائي الحروق. وعلى الرغم من أن كروان كان واعيا ويبدو أنه لم يتألم، فقد توفي متأثرا بجراحه، فقد كانت الحروق شديدة للغاية ولم يكن الكلب قادرا على الإنقاذ ومات في الينبوع. 7. الموت عن طريق طعام الكلاب. في بعض الأحيان يمكن أن يعود حبنا للحيوانات وهوسنا بها لتلدغنا في النهاية. لذلك كان من الأفضل لهاتين السيدتين قول لا لملكية الحيوانات الأليفة. عادت شقيقة ميلاني باولا كامبوس إلى المنزل ذات يوم، وعرفت على الفور أن هناك شيء ما غير صحيح. الجيران مجتمعين وكلابها تنبح بعنف لساعات ولن تصمت.
بعد التحقيق لمعرفة الخطأ وجدت أختها مدفونة تحت 4 أكياس كبيرة من طعام الكلاب. على ما يبدو عندما كانت أختها تحاول إطعام الكلاب 40 التي أخذوها معهم سقطت الأكياس عليها واختنقت من وزنهم. وفي قصة حزينة أخرى عن إطعام الكلاب، حاولت كارول ويليامز إطعام كلبها الأليف بعد تناول الكثير من الكوكتيلات، وبينما كانت تنحني لملء وعاء فيدو يبدو أنها تغلبت على تسممها وسقطت على وجهها أولا في وعاء الكلب. وكما لو أن اختناق طعام الكلاب لم يكن سيئا بما فيه الكفاية فقد غطت حافة الوعاء في رقبتها وتوفيت في النهاية. 6. الموت عن طريق تهذيب الحشائش. من المحتمل أن يكون أحد آخر الأشياء التي تتوقع حدوثها في إحدى مباريات كرة القدم في نيويورك جيتس هو اصطدام جزازة العشب برأسك. لسوء حظ جون بوين أصبحت هذه الغرابة حقيقة في عام 1979. خلال عرض نهاية الشوط الأول للعبة كان عشاق الطائرات النموذجية يقدمون عرضا للجمهور، وبشكل مأساوي تحطمت الطائرة في المدرجات وضربت جون بوين وكيفن رورك في رؤوسهم. خضع بوين لعملية جراحية بعد إصابته بجرح رهيب وتوفي في وقت لاحق متأثرا بجراحه، وعانى رورك من ارتجاج في المخ لكنه تعافى لحسن الحظ. 5. الموت بالاستهلاك. في عام 1984 كانت هناك شابة تدعى برجيتا كلوديا فيردنهاغن، وعلى الرغم من تحذيرها من الذببة ومخاطر التنزه والتخييم بمفردها في حديقة يولوستون الوطنية إلا أنها لا تزال تختار الانطلاق في مغامرتها. فعندما فشلت في مقابلة شقيقها في الوقت واليوم المحددين أبلغ الحراس المحليين عن فقدانها، وعند العثور على موقع المخيم الخاص بها قاموا ببعض الاكتشافات المروعة. كانت الخيمة ممزقة ووجدوا قطعا من الشعر وفروة الرأس والعضلات والعظام والأنسجة، ومع استمرار البحث عثروا على قطعة من شفتها ومزيد من الأنسجة والملابس الملطخة بالدماء. وعند تحديد موقع جسدها اكتشفوا أن الدب قد التهم الكثير من جسدها. افترضوا أن الدب مزق الخيمة وسحبها إلى الخارج إما بجانب رقبتها أو من أعلى رأسها أثناء نومها، ولا يبدو أن هناك صراعا، لذلك يعتقدون أنها ماتت بسرعة على نحو مخيف، وكانت قد اتخذت جميع الاحتياطات لتكون بأمان لكن دون أمل. 4. الموت بالبيسبول. بشكل عام قد تعتقد أن لعبة البيسبول ليست رياضة اتصال وأقل عنفا من الكثير من الرياضات الأخرى، لكن هذا ليس صحيحا تماما. كان هناك عدد كبير من القتلة المرتبطين باللعبة على مر السنين، سواء كان ذلك اللاعب يلقى في رأسه بالكرة أو يضرب في صدره بالقلب، كما أصيب بعض المشجعين أو قتلوا بسبب السقوط من المدرجات. في إحدى القصص الحزينة ذهب زوجان مسنان إلى الاستاد للاحتفال في نفس الوقت بعيد ميلادها 99 والذكرى 59 لزواجهما، وبينما كانوا يستمتعون باللعبة من المدرجات طارت كرة فوق الشبكة الواقية مباشرة وضربت بشكل مأساوي ليندا جولدبلوم في رأسها. تسابق المرشدون على الفور إلى جانبها لمعرفة ما إذا كانت بخير، وعندما أشارت إلى أنها لم تكن كذلك تم وضعها في سيارة إسعاف حيث بدأت تتقيأ وهرعت إلى المستشفى، وبعد أن خضعت لعملية جراحية طارئة تم وضعها على جهاز التنفس الصناعي وظلت غير مستجيبة لمدة 3 أيام قبل أن تموت متأثرة بجراحها، وقد تم دفنها على بعد حوالي 16 كيلومترا من الملعب والفريق الذي أحبته كثيرا. 3. الموت عن طريق الانفجار.
عادة لا يكون عبور عصابة دراجات نارية منافسة فكرة جيدة. اعتمادا على خطورة المشكلة، من المحتمل أن يأتي الانتقام في طريقك قريبا. كان 2 من أفراد العصابة في طريقهما لفعل ذلك بالضبط عندما كلفهما إهمالهما حياتهم. على ما يبدو تم تخزين القنبلة محلية الصنع التي كانوا سيستخدمونها لقتل عضو العصابة المنافس في وحدة التحكم المركزية في السيارة، ولا أحد يعرف بالضبط ما حدث. لكن القنبلة انفجرت أثناء العبور وقتل كلاهما، فكان الانفجار قويا لدرجة أنه فتح السقف ونسف الأبواب الأمامية للسيارة. تم تفجير جسد السائق في مزراب منزل امرأة مسنة، وتناثر الحطام على مساحة 35 مترا. وبطريقة ما تم العثور على العضو الآخر مستلقيا ولا يزال مربوطا في مقعده داخل السيارة. 2. الموت عن طريق المرحاض. قام القاتل المدان مايكل أندرسون بتوفير قدر كبير من المال لدافع الضرائب عن غير قصد في منشأة إصلاحية في كولومبيا بجنوب كارولينا في عام 1989. بعد أن ألغي حكم الإعدام الصادر بحقه عند الاستئناف، استقر على واقعه الجديد باعتباره مسجون مدى الحياة، ونظرا لأنه كان يبلغ من العمر 28 عاما فقط في ذلك الوقت، فمن المرجح أنه موجود هناك بالسجن لسنوات عديدة قادمة. وفي أحد الأيام حاول إصلاح مجموعة من سماعات الأذن التي تم توصيلها بجهاز التلفزيون الخاص به، فقام بعض أحد أسلاك سماعة الأذن أثناء جلوسه على المرحاض الفولاذي في زنزانته في السجن. فبعد أن أخذ سجن مدى الحياة ونفذ في البداية من الإعدام على الكرسي الكهربائي، نفذ فيه حكم الإعدام بصعقه بالكهرباء عن طريق خطأه. 1. الموت بواسطة آلة تقطيع الخشب. يجب أن تكون إحدى أكثر الطرق المروعة للموت هي السقوط في آلة تقطيع الخشب، فبينما تكون مدركا تماما لما سيحدث لك، كانت هناك تقارير عديدة عن حدوث ذلك. فقد أصيب بعض الأفراد بجروح خطيرة وقتل بعضهم. ففي إحدى الحالات سقط منسق الحدائق بطريقة ما في أسنان آلة تقطيع الخشب التي كان يستخدمها في العمل ذلك اليوم. وأفادت الأنباء أن جسده تم اقتلاعه بالكامل، مما ترك مشهدا دمويا. كان على عمال الإنقاذ تنظيف المكان بدقة لاستعادة جميع رفات الضحية. ولا يمكنك أن تتخيل ذلك، فإن الشهادة على شيء كهذا ستبقى معك إلى الأبد. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.